السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. عدت لكم بهذا الفيديو بعد غياب طويل. حقيبة العمرة كيفاش توجدوها ان شاء الله، عقوبة لكم كامل يا رب العالمين، لا يحرم واحد منكم ان شاء الله. نبداو على بركة الله. اول حاجة درت غلافة تاع المخدة. عندي حوايج ما نكترش، زوج زوج من كل حاجة. هادو سراول تاع الخرجة اللي نلبسهم تحت الحجاب، درتهم بهذه الطريقة يعني باش ياخدوا مساحة اقل في الحقيبة. عندي زوج بيجامات ولا chemises de nuit اللي تلقاو فيها راحتكم. عندي تانيك هاد les bustiers اللي نلبسهم تحت الحجاب هكذا. بالنسبة للحجابات، كل حجاب درت له لداخل الخمار اللي نلبسو معاه. هذا الاول، هذا الثاني، وهذا الثالث. وزيد طبعا خمارات باش نبدل بيهم. وهذا شال كبير ولا باليطه اللي راح تحتاجوها في الصباح وفي الليل، كما على بالكم يكون بارد الحال، donc هذه نرموها من الفوق برك. ما ننساوش طبعا السكوتش اللي نغلفو به القرعة تاع ماء زمزم ولا اي قرعه سائله راح تحقوه. عندي تانيك سربيته صغيرة تاع الوجه، وديت هاد تيرمو ندير فيه les tisanes ولا اي حاجة نديها معايا للحرم ان شاء الله باذن الله. عندي هاد les sacs، ال sac الاول sac de toilette، هذا تاع الدواء، وهذا درت فيه دوك نوري لكم واش درت في الواحد. هذا ملابس داخلية، قاشر، المعاصم، هذا نلبسهم تحت الحجاب. هذا bonnet، لا bonnet cagoule، ديروه باش يشد لكم شعركم ما يزلقش. ما ننساوش ايضا هاد السريبتات ينشفوا لنا العرق تاعنا ولا كي توضاو تمسحوا بهم. وطبعا التقاشر هادوما اللي نلبسوهم في ال baskets. وكاين هادوما تقاشر antidérapants، يعني ما يخليكمش تزلقوا في الحرم. هذا نلبسوه غير في الحرم. هاد la trousse de toilette، المشطه هذه تاع الدوش. هنا ديت سيروم، هذا solution antiseptique معقم. ما ننساوش طبعا l'écran total، الواقي الشمسي، كما على بالكم سخانه تما، malgré انا في فصل الشتاء بصح تكون سميشه. هنا la vaseline، dentifrice، brosse à dents، معجون الاسنان، شامبوان، ال gel douche، و المقص. هاد المقص نسحقوه بعد العمرة ان شاء الله، للنساء يقطعوا قيس هكذا. ما تنساوش المقص تاعكم وال coupe-ongles تانيك. قبل ما الاحرام لازم نقصوا الاظافر باش نحرموا. voilà هذا واش ديت. كل واحد يدي واش يسحق، اللي تستخدم الماسك ولا تديه معاه. هاد la trousse تاع الدواء، الدواء اللي عنده مرض مزمن يدي كامل الدواء تاعو، ما ينسى حتى حاجة. اللي ما عندوش يدير تحسب اي مرض، ما تقدروش تشرو تماك دواء. هنا عندو معكم كلش. هنا تاع les gaz، هادي Voltarène تاع السطر، عندنا la vitamine C، antibiotique، paracétamol تاع القيا، تاع la diarrhée حاشاكم، كل هاد la pommade تاني antibiotique، Fucidine ولا زيتا اللي صراولهم تسلخات في الرجلين ولا مع المشية، donc تسحقوها. بلا ما نساو خيط ويبرة. هذا واش ديت في هاد la trousse. بلا ما نساو تانيك هاد البواطه ديت فيها المساسك و les épingles تاع الخمارات. Parapluie، راه شتا هاد الايامات. Les lingettes، papier mouchoir، وهاد سيلوفان. هادو بالنسبة للملابس والاشياء الخاصة لكل واحد، وكل واحد واش يقدر يزيد ولا ينقص معاه. هذه بالنسبة للحقيبه تاع النساء. المرة الجاية راح ندير لكم حقيبة الرجال، واش تقدروا واش لازم تدو معاكم، مواعن اللي طيبتم ولا حوايج اللي تسحقوهم في العمرة تاعكم. هذه تفكرت تانيك ما ديتش المصحف والسجاده، ديتهم معايا. السجادة تسحقوها، لكن المصحف خيروا مصحف يكون صغير شوية. انا هنا خدالي البلاصة، وتماك اكيد راح يمدوا لكم هديه الحرم، تديو معكم مصحف من الحرم. وكصدقات جارية تقدروا نتوما تشرو مصحف تحطوه في الحرم، تقدروا تشرو كرسي تخلوه وقف للحرم، ديروا سقيا الماء، ديروا اطعام الحمام. هادو كاع صدقات جارية يقعدوا لكم ان شاء الله. لا يحرم مؤمن يا ربي، يلحقكم كامل هذيك البلاصة الشريفة يا رب. هكذا نكون كملت الحقيبة الاولى بالنسبة للملابس، الاحتياجات الخاصة. ما تنساش توزنوا، ما تفوتوش الميزان تاعكم، كل واحد وعلى حساب الوكالة تاعو. لحقنا الى نهاية الفيديو، نتلاقاو في الفيديو المقبل ان شاء الله. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم، مع السلامة.